الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم، معكم الأستاذ مصطفى عبد الباقي. مرحبا بكم مع سلسلة دروس الأحياء للصف الثالث متوسط، الفصل السادس، الجهاز التنفسي، الدرس السادس. تناولنا في درس سابق بعض أمراض الجهاز التنفسي، وأخذنا أول مرض النزلة الشعبية، والمرض الآخر هو السل الرئوي. هناك ملاحظات مهمة جدا سنضعها في هذا الدرس للإجابة على أي سؤال يأتي على أمراض الجهاز التنفسي في خصوص المنهج الموضوع لكم. المسبب: إذا جاء المسبب في السؤال، ما هو مسبب النزلة الشعبية؟ ما هو مسبب السل الرئوي؟ ما هو مسبب ذات الجنب؟ ما هو مسبب ذات الرئة؟ المسبب هو واحد لهذه الأمراض التي ذكرتها: النزلة الشعبية، السل الرئوي، ذات الجنب، وذات الرئة. المسبب هو بكتيريا. المسبب هو بكتيريا. الشيء الآخر العدوى. العدوى واحدة لأمراض الجهاز التنفسي، بمعنى أنه قد تكون الطريقة مباشرة لانتقال المرض، وهي عن طريق التقبيل والرذاذ والمصافحة، وطريقة غير مباشرة هي استخدام حاجيات المريض. يأتي سؤال: كيف تتم العدوى في النزلة الشعبية؟ كيف تتم العدوى في السل الرئوي؟ كيف تتم العدوى في ذات الجنب وغيرها من الأمراض التنفسية؟ العدوى واحدة، هي طريقة مباشرة وطريقة غير مباشرة. وقت حدوثها أي وقت الإصابة في هذا المرض. جميع أمراض الجهاز التنفسي تحدث في فصل الشتاء، ما عدا السعال الديكي الذي يحدث في فصل الربيع والخريف. الأعراض: أيضا هناك أعراض مشتركة لجميع الأمراض، وهي كالآتي: أولا ارتفاع درجة الحرارة، 2 صعوبة في التنفس، 3 ضعف وصداع ودواء، و4 فقدان الشهية، بالإضافة إلى السعال مع اختلافه، وسنوضح ذلك في الدرس. إذن أي سؤال يأتي على أعراض للجهاز التنفسي: النزلة الشعبية، السل الرئوي، ذات الجنب، ذات الرئة، سيكون الجواب واحد، هو ارتفاع درجة الحرارة، صعوبة في التنفس، وضعف وصداع ودوار، وفقدان الشهية، والسعال، والتعرق الليلي. الوقاية: أيضا الوقاية لأمراض الجهاز التنفسي يكون الجواب واحد، وهي كالآتي: إذن الوقاية من أي مرض تنفسي تتم عن طريق الابتعاد عن الملوثات المختلفة، عدم التدخين، إذ وجد أن أكثر المصابين هم من المدخنين. ممارسة الرياضة بصورة منظمة وحسب عمره، فالمشي أبسط وأهم الرياضات التي يمارسها الإنسان. 4 الابتعاد عن تعاطي أي مواد مخدرة. العلاج لأي مرض تنفسي. العلاج لأي مرض تنفسي نتبع النقاط الآتية: أولا مراجعة الطبيب فورا وتناول المضادات الحيوية. إدخال المريض إلى المستشفى لتفادي تدهور قدرته على التنفس. أعطاء المريض المواد المقشعة والسوائل واستخدامه المناديل الورقية للبصاق. أعطاء المريض الغذاء الغني بالفيتامينات والسعرات الحرارية اللازمة. وضع المريض في غرفة جيدة التهوية ودافئة، وعدم تعرضه لأي تيار هواء بارد. هذا المرض هو المرض الثالث، هو السعال الديكي. هذا المرض يصيب الأطفال دون سن 8 من العمر، وتظهر الإصابات في الربيع والخريف. لاحظ عزيزي الطالب، قلنا أن المرض الوحيد الذي يحدث في الربيع والخريف هو السعال الديكي، بينما بقية الأمراض غالبا ما تحدث في الشتاء. تعليل: ينتشر السعال الديكي في المدن أكثر مما ينتشر في الريف بسبب تلوث الهواء وعدم نقاوته داخل المدن. عدد أعراض السعال الديكي. الأعراض هنا تختلف قليلا عن الأعراض اللي ذكرناها سابقا.
احمرار البلعوم أي احتقان البلعوم والجزء الأعلى من القصبة الهوائية مع السعال. بعد 10 أيام من الإصابة إذن يمر بمراحل. المرحلة الأولى احمرار البلعوم. المرحلة الثانية بعد 10 أيام يكون هناك سعال شديد على شكل نوبات قد تصل إلى 3 دقائق، قد تؤدي بسبب حدتها التي تشبه صوت الديك إلى تقيؤ. إذن تؤدي هذه النوبات من السعال إلى التقيؤ. وقد تؤدي أيضا نوبات السعال إلى نزف دموي من الأنف في بعض الأحيان. ويلاحظ أن الطفل يتعرض لنوبات السعال أكثر عند تعرضه للهواء البارد، وأن يكون في غرفة مغلقة مملوءة بدخان السكائر. الوقاية من السعال الديكي: تلقيح الطفل باللقاح الثلاثي، السعال الديكي والخناق والقزاز. إذن اللقاح الثلاثي سمي باللقاح الثلاثي لأنه يعطى ضد 3 أمراض: السعال الديكي والخناق والقزاز، وذلك من خلال إعطائه اللقاح في نهاية الشهر الثالث من عمره، ثم جرعة ثانية بعد عام من عمره. إذن لقاحين مهمين في هذا الفصل: لقاح BCG ضد السل الرئوي، ولقاح الثلاثي ضد 3 أمراض: السعال الديكي والخناق والقزاز. المرض الآخر هو ذات الرئة، مرض خطير تسببه نوع من البكتيريا يؤدي إلى التهاب الرئة وعدم قدرتها على القيام بوظيفتها. القاعدة: إذن المسبب هو البكتيريا. ذات الرئة أي التهاب الرئة وعدم قدرتها على القيام بوظيفتها. لاحظ عزيزي الطالب من خلال هذا الرسم أن ذات الرئة سوائل تملأ الرئة تؤدي إلى الالتهاب الحاد في الرئة. عدد أعراض الإصابة بذات الرئة. أعراض الإصابة بذات الرئة نفس الأعراض اللي تناولناها: ارتفاع في درجة الحرارة، صعوبة في التنفس، وصداع. لكن هنا القشع يكون مميز، كثيف ولونه مائل إلى الإخضرار. إذن القشع كثيف لونه مائل إلى الإخضرار. إذن مجموعة من الأعراض تضاف إلى أنه القشع كثيف ولونه مائل إلى الإخضرار. المرض المشابه لذات الرئة ذات الجنب، هذا المرض معدي تسببه إذن نفس القاعدة، تسببه أنواع من البكتيريا، وينتشر في موسم الشتاء، ويصيب الغشاء المبطن للجوف الصدري. يصيب الغشاء المبطن للجوف الصدري. هاي العبارة احفظها، تأتي على شكل فراغ: إن ذات الجنب يصيب الغشاء المبطن للجوف الصدري. سرطان الرئة، هذا المرض الخطير يعتبر مرض قاتل. لماذا يعتبر مرض سرطان الرئة خطير وقاتل؟ لأن نسبة الشفاء منه قليلة إلا إذا تم اكتشافه بصورة مبكرة. مقارنة بين رئة سليمة ورئة مصابة بالسرطان، ونلاحظ انقسام الخلايا غير الاعتيادي فيها. عدد أسباب الإصابة بمرض سرطان الرئة. أولا، خلل في عمل الخلايا. 2، المواد المسرطنة الموجودة في الهواء أحد الأسباب، والتدخين واستنشاق المواد المخدرة، بالإضافة إلى الغازات المنبعثة من عوادم السيارات والمولدات الكهربائية ومداخن المصانع والمعامل، وحرق النفايات المنزلية والمواد البلاستيكية التي ينتج منها مواد كيميائية خطيرة متطايرة في الهواء، والمواد المشعة، والإجهاد الشديد في العمل في الأماكن المزدحمة قليلة التهوية، والاستعداد الوراثي له أيضا دورا هام في الإصابة. إذن مجموعة أسباب لسرطان الرئة. الربو، المرض الأخير. الربو مرض يصيب الجهاز التنفسي للإنسان، مسببا له ضيق في التنفس والشعور بالاختناق وعدم القدرة على التنفس والحركة والسير، وأحيانا السقوط. ونلاحظ أن العلاج غالبا له يستخدم البخاخ الموسع للقصبات الهوائية.
من خلال هذا التعريف ممكن استنتاج أعراض الربو: الشعور بالاختناق، وعدم القدرة على التنفس والحركة والسير، وأحيانا السقوط. بعض المفاهيم تأتي على شكل تعاريف أو أعطي مفهوما لكل مما يأتي. المفراس: جهاز لأخذ صورة ثلاثية الأبعاد للمريض. غرفة الإنعاش: غرفة في مستشفى تتوفر فيها جميع المستلزمات والأجهزة اللازمة لإنقاذ حياة المريض في الحالات الخطرة جدا، مثل الحوادث والعجز في القلب وأمراض الرئة وغيرها. هذا هو المفراس، أو ما يعرف بالرنين المغناطيسي. التنفس الاصطناعي: حالة يتم اللجوء إليها لإنقاذ حياة الشخص المصاب أو المريض عند عدم مقدرته على التنفس بصورة طبيعية، مثل حالات الغرق أو الصعق الكهربائي، وتسمى بقبلة الحياة. تعريف للعطاس: العطاس هو حالة دفاعية يلجأ إليها جسم الإنسان لتنقية المجاري التنفسية من المواد المخاطية وبخار الماء التي تخرج بسرعة كبيرة من الأنف، وتزداد حالات العطاس عند الإصابة بالزكام والإنفلونزا. في الدرس القادم إن شاء الله سنضع حلول للأسئلة الوزارية للسنوات السابقة الخاصة بالفصل